حاجة نحطوا الماء يغلي هكا، الماء مش معبيه برشا المقهور، هكا اقل شوية من الشطر. باش نعطيكم recette بتاع نص رطل مصفور. هكا خذينا نص رطل، تنوريكم قداش باش يعمل لنا. نحطو فيه رشه ملح ونحطو معاها شوية زيت زيتونه، وكيما في الكسكسي العادي بالماء هكا ناخذ حفنتين ثلاثة ماء ونحلوهم هكايا كيما نعملو في الكسكسي الأحمر العادي. نحطو المسفوف يتفور ربع ساعة. باش نعملو المسفوف بالرمان هاكا نقشروه، ونجمو نحطوه بالرمان هكا كيما نجمو نحطو معاه هكايا مكسرات، هكا الزوزة مثلا، اللوز، اي فاكهة تحب عليهم، هكا نخلطوهم كل مع بعضهم. وبالطبيعة ما نقصناش كعبة هكايا، يا اما نرحيوهم والا نقصوهم هكا طرف طرف صغار بالسكينة، قصوه هكايا هكا بالسكينة، والا نرحيوه كما قلت لكم كما تحبوا انتوما، هكا طرف طرف هكايا. هكا بعد ربع ساعة شوفوه كيفاش فور هكا بالدخان اللي طلع. نحطوه في صحفة بعد تفور. ونسقيوه بالماء سخون، هذاك الماء اللي تحته بعد ما تكون هو غلي وكل، هكا نسقيوه هكا زوز لوشات ولا ثلاثة، هكا عينك ميزانك. هكا انا حطيت زوز ونص، ونغطيوه ونخليوه يشرب الماء هكا بتاع حكاية دريج ولا حتى أقل. بعد دريج ولا حتى أقل نعريوه نحركوه، ما تقولوش بيه هكا معجن ولا حاجة، normal هكاكا من الأول تبدا هكاكا ومن بعد تو يتحل. نرجعوه في الكسكاس درجين، يتفور تاع درجين مرة هذيا. ما بين الدرجين تاع التفويرة الثانية كملوا، ناخذ صحفة هذيك اللي قاعدين نحطو فيها في المسفوف، نحطو زبدة مغرفة متاع ماكلة، ونحطو سكر 3 مغارف متاع ماكلة، وكل واحد قد ما يحب السكر، معناتها فما اللي ما يحط الجملة، فما اللي يحط شوية، فما اللي يحط أكثر من 3 مغارف، انتي وشنو تحب. وبالطبيعة نحطو الرمان. بعد ما فوت درجين نخلطو المسفوف مع السكر والزبدة والرمان اللي احنا حضرناه، ونخلطوه مع بعض هكا بالكدا. نجمو نخليوه هكايا كما قلت لكم رمان هكا هاو، كيما نجمو نحطو فيه الفاكهة. هكا يكون المسفوف نتاعنا خضر، هاكا هذايا بالفاكهة وبالرمان، وهذايا بالرمان هكا هاو. كل واحد كيفاش يحب، اللي يحب رمان وحده يعمل رمان وحده، واللي يحبه مخلط يعمل مخلط، ساهل ما فيه حتى شيء. اعملوه ووقت الدقلة نجمو نعملوه مسفوف بالدقلة.